السلام عليكم. اليوم غادي نشوفوا ايطابليسمون د ميتري وغادي نحاولوا نشتغلوا على الفراياج ديال لي سوميل. اوكي، بالنسبه للفراياج ديال لي سوميل كيعطيك واحد البلان دو فونداسيون اللي كيف ما كتشوفوا هنا عندنا 4 ديال لي سوميل. شوف هنايا كل سوميل عندك فيها متر و40 على متر و25. اوكي، هاد لا سوميل هادي فيها جوج ديال لي روبير. عندك الروبير الاول اللي نخدموه بالحديد ديال 12 وعندك الروبير الثاني اللي نخدموه بالحديد ديال 10. اوكي، شنو عطاونا هنايا؟ عندك لا سوميل اللي هي اس ان اس ان اس ان بربعاهم اللي فيها متر و25 على متر و40، وعندك لي بوطو اللي فيهم 0.4 يعني 40 سنتيم على 40 سنتيم، وعطاك هنا الاسباسمون كيساوي 15 سنتيمتر. شنو كاين ولاد الاسباسمون؟ شوف هنايا عندك هنا بين كل بار وبار خصك تخلي 15 سنتيم، وكذلك حتى هكا خصك تخلي 15 سنتيم سواء اشتغلتي في الروبير الاول سواء اشتغلتي في الروبير الثاني. وعطاك لونغوباج اللي هو 2.5 سنتيم. علاش كنخليو حنا هاد لونغوباج هذا؟ كتخلي واحد ليسباس ما بين الكوفراج والحديد باش كيدوز فيه البوطون، باش الحديد كيتغلف، باش كيكون عندك الحديد بيان اوفغابيليتي، هذيك لاسومي كتكون بيان اوفغابيليتي. اوكي، شنو عطاك هنا؟ عطاك الار ان اللي هو الروتور نورماليزي. يعني الروتور نورماليزي عندك فيها قاعده هي ا بلس 34 مضروبه في الديامتر. يعني الا خدمتي بالروتور نورماليزي اللي هو عندك ا اللي هي من هنا حتى لهنا، هذه هي ا، و 34 في الديامتر هو هذا الكروشمون هذا سيتو. هادشي اللي كنخدمو عليه هنا. اوكي، دابا غادي نشتغلوا على الروبير الاول، غادي ندوزو للروبير الثاني. بالنسبه للروبير شنو كنخدمو جوج الحوايج. عندك لو نومبر ديال بار اللي هو ان بي، وعندك لا لونغ ديفلوبي ديال كل بار. بالنسبه ل ال دي يعني الطول ديال البار، يعني الا عندك انت واحد البار هكا خصك انت تعرفها شحال فيها من متر. اوكي، هادشي اللي غنخدمو بهاد القاعده هادي. عندك ا بلس 34 مضروب في متر. شنو عندنا حنايا في هاد ا هادي؟ عندك متر و40 في لا سوميل. اوكي، عندك 1.4، ولكن هاد 1.4 شنو خصنا نحيدو منها؟ خصنا نحيدو منها لونغوباج، ولونغوباج عندك هنا وعندك هنا في جوج البلايص، يعني ناقص جوج مضروبة في 0.025. هاد 2.5 سنتيم خصك تحولها للمتر، حيت هنا كان خصنا نلقاو النتيجة بالمتر. اوكي، شنو بقات 34 مضروبة في الديامتر زائد 34 مضروبة بالديامتر. الديامتر عندنا حنا الحديد ديال 12، وشنو كتعني ديك 12 مليمتر؟ الا حولتيها للمتر شنو كتعطيك؟ كتعطيك 0.012. اوكي، شنو بقى دابا؟ بقى الحساب. عندك 1.4 ناقص جوج مضروبة في 0.025 زائد 34 مضروبة في 0.012 اللي غادي تعطينا 1.758 متر. اوكي، دابا حسبنا لا لونغ ديفلوبي ديال بار وحده. دابا خصنا نعرفو هاد لا سوميل هادي شحال فيها من بار اللي هو لو نومبر. عندك الان بي. شنو كنديرو؟ كنجيو لهاد الجهه الاخرى هادي، بحال دابا كنخدمو على هاد الروبير هذا، كنجيو القيمه اللي عندك في الجهه الاخرى اللي هي متر فاصله 25. عندك 1.25 حتى هي خصك تنقص منها لونغوباج اللي هو جوج مضروبة في 0.025. وشنو كدير من بعد؟ كتقسمها على ليسباسمون اللي عطاك. ليسباسمون عندنا هنا هو 15 سنتيم، وديك 15 سنتيم اوتوماتيكمون خصك تحولها حتى هي للمتر. لا تعطيك 0.15 وغادي تزيد واحد. علاش حنا كنزيدو هاد الواحد هذا؟ شوف معايا، الا عندك بحال هاد الكارو هذا وعندك نقولوا حنا عندك 3 ديال الخويات، عندك ها الاول ها الجوجه ها الثالثه، عندك 3 ديال الخويات ياك. ولكن في لي بار شحال غادي يكون عندك؟ ما غاديش يكون عندك 3، عندك هذه هي الاولى
هادي الزوجة، هادي الثالثة، هادي الرابعة. اوتوماتيكمون فاش كتكون عندك 3 ديال لي زيسباسمون راه عندك في لي بار غادي يكونوا 4، عندك 5 ديال لي زيسباسمون في لي بار غادي يكونوا 6، وانت غادي ديما كتزيد هاد الواحد هذا. اوكي شنو عندك واخا من 1.25 ناقص 2 مضروبة في 0.025 تعطيك 120 قسمها على 0.15 غتعطيك 8 غتزيد 1 تعطيك 9. بالنسبة ل ان بي عندنا 9. اوكي شنو غادي نديرو دابا خدمنا الروبير الاول اللي لقينا فيه في النتيجة ديال ال دي 1.750 ولقينا في لو نومبر 9. اوكي دابا غادي ندوزو للروبير الثاني. بالنسبة للروبير جوج حتى هو نخدمو على ال دي، القاعدة مكتبدلش زائد 34 ضرب ديامتر. اوكي شنو غادي نديرو عندك دابا هنايا كنخدمو على هاد الروبير الثاني اللي هو راه مخدوم بالحديد ديال 10. شحال عندك 1.25 غادي تنقص منو 2 مضروبة في 0.025 زائد 34 مضروبة في 0.010. هنا درنا الحديد ديال 10 حيت هو باش خدمنا في الروبير الثاني. عندك 10 هي 10 مليمتر، الا حولتيها للمتر تعطيك 0.010 وغادي تشوف شحال غادي تستقبل. اوكي عندك 1.25 ناقص 2 مضروبة في 0.025 زائد 34 مضروبة في 0.01 غتعطيك 1. واحد فاصلة 54 متر في بار وحدة. اوكي دابا غادي نحسبوا العدد ديال لي بار اللي عندنا في هذا الروبير الثاني. شنو كنقول كنمشيو عاوتاني للجهه الاخرى، حنا عندنا متر و40، هاد متر و40 خصنا نقسموها على سباسمون باش نعرفوا شحال من بار عندنا في هذا الروبير الثاني. اوكي عندك الان بي شنو كتساوي، غادي نجيو قلنا هاد متر و40 عندك 1.4 ناقص 2 مضروبة في 0.025 ديال لونغوباج ياك، وغادي نقسموها على سباسمون اللي هو 15 اللي تحولوها في المتر تعطيك 0.15 وغادي تزيد 1 وغادي تشوف شحال غادي تلقى. وداك واحد حنا شرحنا كيفاش كنزيدو. عندك 1.4 ناقص 2 مضروبة في 0.025 تقسمها على 0.15 غتعطيك 9 لي بار، ولا زدتي 1 غتعطيك 10. دابا حنا خدمنا على الفرايج ديال لي سومين. نعاودو من الاول، قلنا عندنا هنا فهاد لا سومين جوج ديال لي روبير. عندك الروبير الاول خدمنا بالتي 12 اللي الطول ديالها غادي تكون في ديك لا سومين متر فاصل 4. في الروبير الثاني خدمنا بالتي 10 اللي الطول ديال لا سومين في ديك الاطلاق غادي تكون متر 25. بالنسبه للروبير الاول عندك زائد 34 في الديامتر، عندك 1.4 خصنا منها رونغوباج اللي قلنا خصنا نحيدو داك ليسباس باش يدوز فيها البوطون، زدنا 34 مضروبه في 0.012 ديال الكروشمون لقينا هاد النتيجه هادي. بالنسبه للنومبر قلنا زعما العدد ديال لي بار في هذاك الروبير، قلنا كنمشيو للجهه الاخرى كنشوف شحال فيها عندك متر فاصله 25 كتحيد منها رونغوباج كتقسمها على ليسباسمون كتزيد 1 باش حيت كيف ما قلنا قبيله كل ما كيكون عندك العدد ديال لي زيسباسمون كتزيد 1 باش كتلقى العدد ديال لي بار. وهكا اللي خدمنا حتى في الروبير الثاني. ولكن حنا في المعطيات اودي ماشي المعطيات شنو سميتو كيفاش غادي تبريزونطي النتائج ماشي هكا، فخصنا نديرو الطابلو ديال الفراياج اللي غادي نشوفو دابا فاش غادي نفتحو السبوره. كيف ما كتشوفوا هذا هو الطابلو ديال الفراياج. اوكي بالنسبه لهنا كنخدموا على شنو كنكتبوا شنو عندنا بحال دابا حنا كنخدموا على لي سومين. اوكي
كنجي للروبير كيف ما قلنا الروبير الاول لقينا في ان ديال 1.750 وفي ان دي 9. اوكي غنخدمو على الروبير واحد وغادي ندورو عليه. عندك لو نومبر ديال لي سومين. اوكي كنخدمو على 4 ديال لي سومين كيف ما شفنا قبيله في البلان فونداسيون. البلان فونداسيون بالنسبه لي زاليمون فاحنا كندويو على لو نومبر ديال كل روبير اللي هو سود. اوكي وعندنا شنو اخر كيبقى توتال ديال يعني كدير 4 في 9. عندك 4 في 9 اللي هي 36 برا في التوتال ديال هاد 4 ديال لي سومين اللي علاش كنخدمو. عندك لونغ دو بار هي هادي هي 1.750. عندك دي او يعني اش من تيب ديال الحديد باش كتخدم. حنا كنخدمو بالحديد ديال 12. اوكي شنو كيبقى لك هادي عندك انا دي 10 وعندك انا دي 2. شنو كدير كتحط كالكولاتريس وكدير 36 مضروبة في 1.750 كتعطيك 63. كتكتبها بالخانة 63.288. اوكي دابا شنو كندوزو للروبير الثاني. في لو نومبر عندنا 4 ديال لي سومين. في لي زيليمون في الروبير الثاني عندنا 10. اوكي في التوتال عندك 10 في 4 هي 40. وعندك في لا لونغور دو بار اللي هي هادي 1.54. بالنسبه للحديد كنخدمو بالحديد ديال 10. ما كنكتب النتيجه هنايا. عندك 40 مضروبه في 1.54 اللي هي 61.6. اوكي كنجيو لهنا دابا فهاد لو طابلو هذا مكنكتبوش لي سومين. كنكتبو لي سومين لي شيناج كلشي حتى كنساليو عاد كيكون هاد لو طابلو لتحت في لافون. اوكي بالنسبه لهنا كيعطوك لونغور توتال بالمتر زعما كل حديد شحال لقيتي فيه من متر. فهنا عندنا وحده اللي هي 61.6 بالمتر. وعندك هنا عاوتاني 63.288. اوكي عندك البوا اونيتير بالكيلوغرام. شنو كتعني انك الا خديتي 1 متر ديال الحديد ديال 10 متر واحد وعبرتيه في الميزان غادي يعطيك 0.617. ولا خديتي 1 متر في الحديد ديال 12 وعبرتيه غادي يعطيك 0.888. الان عندنا بوا توتال بالكيلوغرام يعني كيف ما قلنا قبيله متر واحد شحال فيه يعني متر واحد فاتو ديال متر واحد. واخا شنو عندنا عندك 61.617 كتعطيك 38. واخا ماشي مشكل. عندك في الحديد ديال 10 لقينا 38 كيلو فاصلة 007. وعندك في الحديد ديال 12 كدير 63.288 كضربها في 0.. بخصوص الذين يتوفرون على نجمة 6 يمكنهم متابعة الفيديوهات على صفحة الفيسبوك